السلام عليكم، مرحبا بكم sur Mina Cuisine Astuces Déco. ان شاء الله تكونوا كامل بخير et en bonne santé. صحة فطوركم. اليوم جيتكم ب deux recettes, donc j'ai jumelé deux tables. اقراو مليحه، كل حاجة في وقتها تجي مليحه، الصبر فقط. Donc هنا جيتكم ب la recette تاع هاد المملحات تاع Tom et Jerry، يعيطوا لهم، بزاف بنان وسهلين، و la recette تاع une salade de pâtes. Donc هنا j'ai jumelé deux tables, au fait طاولة تاع اليوم الاول واليوم الثاني. Comme le premier jour دخلت للدار très en retard, du coup j'ai pas pu filmer grand chose، ما فيلميت والو presque. درت هذه هي، درت شوية متوم ودرت هذاك الخبز، malheureusement je l'ai pas filmé، وجا بزاف بنين. ان شاء الله راح نعاودوه لكم هاد الايامات. Donc voilà، تشوفوا les هادي تاع ال premier jour. Donc المملحات هادوك درتهم على deux fois. La première fois, j'ai pas aimé le résultat على جال le fromage اللي من الفوق. La qualité تاع ال fromage اللي من الفوق ماشي شابه، du coup ما جاتش comme je voulais, et comme j'ai laissé un peu la moitié pour le deuxième jour، عاودت صورت لكم. Donc هنا نسحق نص صدر تاع الدجاج وحبه بطاطا صغيره. Donc نبدا بالحبه تاع البطاطا، نغليها في شوية ماء مع ملح. نقطع le poulet تاعي ونقليه في مقلة مع شوية des épices على حسب le goût تاعكم. Donc هنا درت شوية زيت الزيتون في المقله، قطعت le poulet en tranches parce que حيترحى par la suite, donc ماشي مهم la façon اللي تقطعوا به، juste باش يجي يتشرب bien les épices ويتقلى، يجي le goût تاع. Donc هنا درت شوية كركم، ندير شوية كوري، توابل شاورما وثوم en poudre. نقليهم، نقلي الدجاج تاعي مليح واحد 2 minutes، من بعد نزيد له حبه بصل صغيرة، نقلي، نكمل نقلي حتى يتبال هذاك البصل، ونحي ال poulet تاعي باش نرحيه. Donc voilà، النار تكون عالية شوية، نقلي ونقلب. هنا زدت البصل. دوكا كي طاب ال poulet وطابت البطاطا، اني صفيت البطاطا تاعي ونرحيها ب la fourchette. Donc هنا هادوما c'est des préparatifs اللي درتهم الصباح le premier jour تاع رمضان، ما عاودتش رقدت، donc درتهم، heureusement درتهم قبل ما نروح للخدمة، parce que لو كان خليت العشية ما شكيتش نلحق ندير grand chose. Donc العشية درت غير شوربة وكملت، درت الخبز شوربة وكملت البوراك على la finition, en fait قليت البوراك فاصونيتو مع هاد المملحات. Donc هنا تشوفوا، donc هنا نزيد البطاطا هذيك، رجعتها في المقله اللي قليت فيها الدجاج باش تدي le goût هذاك، le suc تاع ال poulet هذاك. زدت لها deux portions de fromage, un jaune d'œuf, le blanc نخليه باش ندير la dorure, la panure plutôt لهاد المملحات. زدت مغرف تاع la chapelure. Donc هنا الدجاج تاعي زدت له شوية معدنوس، ونزيدو مغرف صغير ولا نص مغرف تاع la moutarde، ولا ما حبيتوش ديرو ما ديروش. هنا نرحي الدجاج تاعي، voilà، ونخلطو مع la pomme de terre les وال fromage و les autres ingrédients. نخلط مليح، ندخل كلشي في بعضه et je forme des boules de 45 حتى ل 50 grammes. Donc كيما حبيتو، حبيتوهم يجوكم كبار ديروا 50 grammes, sinon نقصوا. Donc هنا ناخذ une boule, normalement نحط un petit morceau تاع le fromage cheddar ولا، mais comme انا je l'ai râpé، على بالكم درت لكم déjà العام اللي فات ولا العام اللي فات، انا في تحضيرات رمضان، ماشي غير تحضيرات رمضان، كي نشري الفرماج نرابيه ونخليه في ال congélateur، هكذا يجيني سهل au moment de l'utilisation، وتانيت pour éviter que يفسد لي في الفريجيدار. Parce que كما على بالكم la congélation, elle stoppe العفن. Du coup, ال fromage ما يتعفنش، ما يفسدش. هنا donc صباح، قلت لكم هنا كانت 7 تاع صباح، راني كملت هادوما تاع 2 jours. J'ai préparé la farce تاع البوراك واللحم الحلو، هادوما اللي j'ai préparé le matin avant de partir au travail. دوكا مع العشيه كي دخلت درت الشوربه تاعي rapidement في la cocotte-minute، درت المتوم في la cocotte-minute تانيت. Heureusement, la cocotte-minute vraiment تنحي un rend service, surtout pour la femme qui travaille, ça lui facilite vraiment la vie. انا ما نقدرش، je peux pas m'en passer de la cocotte-minute. Donc درتهم في فرينه، le blanc d'œuf و la chapelure. La chapelure هذيك je l'ai parfumée avec شويه curry، شويه توابل الشاورما. وهنا نقطع، شوفوا، des triangles هكذا وندير des petits trous هكذايا pour faire l'aspect, donner le fromage تاع l'aspect du fromage تاع Tom et Jerry، تاع توم ولا جيري، تاع جيري. Voilà, donc هنا الاولانيين انا ما عجبنيش le rendu vers la fin. Le fromage هذاك ما بيش واش صرالو. Pourtant, j'ai l'habitude de l'utiliser داخل les sandwichs, mais bon, في هاد المملحات لازم هاد le sandwich هذا اللي هاد le fromage. Donc راني نقطع، حطوه برك في الفريجيدير شويه. Donc الاولانيه ما كنتش في الفريجيدير، على بها خرجت هكذاك، mais la deuxième جات مليحه. وتكملوا de la même façon. Donc هنا حطيتهم في des petites assiettes individuelles ودرت شويه fromage de côté، حبه زيتون، juste pour faire joli. Donc voilà, نكملهم كامل وتشوفوا le résultat final. Voilà, دوكا ندوزو نديرو la salade de pâtes. هاد la salade تجي بزاف بزاف بنينه وبزاف خفيفه، surtout كي تحب ما تحبوش ديروا حاجه كبيره. Donc هنا عندي هاد le type تاع les pâtes صغيور هذا coupé. استعملت كاس، même pas كاس، غليته في الماء والملح، ومن بعد صفيته، شللته شويه ماء بارد وحطيت له شويه ملح وشويه فلفل كحل. هنا la garniture ديروا واش حبيتو، درت شويه maïs، حبه زروديه، شويه cornichons، شويه طوماطيش، نص حبه بيض قطعتها، شويه فروماج، نص حبه avocat، ولا عندكم فلفل الوان ديروا تاني، تيجي بزاف بنين، وحب و une petite boîte de thon à l'huile مع زيتون خضر مقطع وشويه معدنوس. Après, كما قلت لكم ديروا واش حبيتو. هنا حندير لكم une sauce vinaigrette كيما اللي تتباع، elle est très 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 bonne. Donc هنا عندي زوج فصوص تاع الثوم، زدت لهم شويه معدنوس يابس. Donc هاد المعدنوس يبستو كيما درت في النعناع راني درت لكم. درت كاس تاع الزيت، انا درت زيت زيتون، نتوما ديروا واش حبيتو، نص نص ولا زيت العاديه، انا درت زيت زيتون. ديروا un tiers، ثلث الكاس تاع الخل وثلث واحد اخر تاع ما de l'eau minérale. ندير كلش لداخل. زدت شويه معدنوس خضر parce que هذاك اليابس جاني قليول شويه برك. J'ai fait juste un petit test ومن بعد ما درتش بزاف، c'est tout ce que j'avais au fait. Donc شوفوا كيش تجي la sauce vinaigrette exactement كيما اللي تتباع، بزاف بزاف بنينه وتقعد لكم في frigidaire autant que vous voulez. الا حبيتو تزيدو mayonnaise, il faut la consommer rapidement, mais sinon هكذايا تقعد autant que vous voulez. Donc شوفوا، voilà. Donc هنا تقدروا تزيدوا مغرف صغير تاع la moutarde. زدت، normalement درت شويه la moutarde، ما بانتش. Donc انا خليت شويه، زدت لها زوج مغارف قهوه صغار تاع la mayonnaise. Donc هادية حنديرها la salade، هاد la sauce هادي تجي بزاف بنينه في la salade de pâtes، في la salade de pâtes و les autres salades، ولا في la macédoine، ولا في la mexicaine, la salade de riz، تجي بزاف بزاف بنينه. Donc voilà, نخلط كامل les pâtes تاوعي و je les présente dans des verrines individuelles. يجو c'est mieux pour le service, c'est plus joli، وتانيت الواحد يكونسومي كامل واش كاين. ديروا une petite quantité باش تاسيوريو بلي اللي ياكلها يكملها. Donc voilà, j'ai décoré avec un morceau تاع بيض وطوماطيش و voilà. Donc هنا نعطيكم petite astuce, بالك تعرفوها, كاين اللي يعرفوها, كاين اللي ما يعرفوهاش. هاد l'astuce نديرها في الفلفل, كي نشوي الفلفل باش الحميس تاعكم يجي عنده le goût تاع الشواء ولا كي ديروا les brochettes. Donc هنا وريت لكم قبل décongelيت le blanc de poulet, كنت مارينيتو en cubes, درتو en cubes, je l'ai mariné وحطيتو هكداك من التحضيرات تاوعي pour faciliter le travail. Donc هنا ما شعليش مليح الفحمه هاديه, عاودت شعلتها, زيدوا عليها شويه زيت وغطوها كي تنحوا les brochettes تاعكم, يجوا vraiment كي اللي شويتوهم على الجمر وهما وانتم قليتوهم, juste شويتوهم على المقله. Donc voilà, هذه هي la table تاع deuxième jour تاع رمضان. درت salade de pâtes avec des brochettes ودرت ميني بطبوط بال thon. Donc هنا la recette تاع ميني بطبوط راح نديرها لكم غدوه ان شاء الله, parce que راني درت la moitié بال thon وغدوه حندير l'autre moitié بال poulet باش ندير لكم les deux farces à la fois, هكذا كل واحد يدير اللي خرج عليه. ما حبيتش نحط لكم تاع ال thon وحدها وتاع ال poulet وحدها. Donc شوفوا, ندير لكم la recette تاع الخبز و la recette تاع les deux farces. Donc voilà, هذه هي شوربه فريك, هذوك المملحات يجوا بزاف بزاف بنان, وهذا هو le plat principal. ما فراها sortie, ما فراها entrée, ما فراها plat principal, mais c'était vraiment léger. كلينا كملنا, خلصت الماكله الحمد لله, ما قعدتش, donc c'est le plus important. ان شاء الله يعجبوكم les idées تاع اليوم وتشوفوا vers la fin la deuxième table تاع ال premier jour, هذه تاع ال deuxième jour. Donc هادو الخبيزات, وحده تاع البارح وحده تاع اليوم. هنا اللحم الحلو, و bien sûr كان عندي حميس وفلفل اللي نتبلو في الثوم, هادوك je les prépare à l'avance, donc كانوا عندي واجدين في الفريجيدير, نحي برك بشويه. Et voilà, وغدوه ان شاء الله نحط لكم la recette تاع الميني بطبوط للي يحب يديرو. Donc ان شاء الله يعجبوكم les recettes تاع اليوم, تجربوهم وتخلوا لي vos avis في les commentaires. تهلاو بزاف بزاف في روحتكم, à la prochaine vidéo ان شاء الله. صحه فطوركم ولا صحه سحوركم, ça dépend الوقت اللي حتشوفوا فيه ma vidéo. سلام. اني وليت هذه la table تاع premier jour, هاوليك المتوم, malheureusement j'ai pas filmé, والخبز تانيت malheureusement j'ai pas filmé, بصح نعاود له لكم ان شاء الله. وهنايا هادوك المملحات اللي ما عجبونيش بهاد le fromage قلت حتى نعاودهم باش حطيت لكم la vidéo, ونحط لكم bien sûr ب le bon côté, le mauvais côté des choses باش تشوفوا ça, que ça arrive à tout le monde يدير حاجه ما تجيش شابه.